السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونلتقي اليوم مع فيديو جديد وموضوع جديد. اليوم بإذن الله راح نوري لكم هذا الشامبينيون الطبيعي اللي نوض في الطبيعة. هذا الشامبينيون جابه لي زوجي من الطبيعة، يعني من الجبل. والله يعني وش نقول لكم، الكل يعرف باللي راهو فيه فيتامينات بزاف، فيتامينات عظيمة لا تعد ولا تحصى. أنا راح نوري لكم اليوم هذا الشامبينيون. نقيه دوك، نغسلو ونقيه ونقطعو ونوريكم الطبق اللي راح نطيبو به في المرة القادمة، لأنه مانيش راح نطيبو اليوم، غنطيبو من بعد إن شاء الله في الليل ولا العشية، وراح نوريكم الطبق اللي راح نطيبو به بإذن الله. اشتركوا في القناة، شغلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وأهلا وسهلا بكم دائما وأبدا، وشكرا.